حلو يا مسليني، يلي بنار الهجر كويني، يا حلو. صباح الخير. كيفكم؟ صباح الخير. اليوم رايحين على الكورنيش. خور، شو اسمه الشط؟ سولت. اليوم حنعملكم تغطية لهذا الشط، تمام؟ كتير حلو وكتير ممتع، خليكم معنا. كرم، قل لا تنسوا تشتركوا بقناتنا. ما تنسوا تشتركوا بقناتنا، تفعلوا زر الجرس، like و comment، subscribe، وشو كمان، و bye. خليكم معنا، ماشي؟ هلا قايلين في سباحة بس اليوم ممنوعة السباحة، وهي في مكان للأولاد يلعبوا فيه. عم نلقط كرم ومنوشة. طبعا منوشة راحت على البحر، وسخت فستانها وبهدلت حالها. منوشة، مين هذا الولد؟ wow، شو سويتوا؟ ياي، شو هذا؟ شو كرم؟ ورجيني شو عم تساوي. wow منوشة، شو هذا؟ شو هذا؟ وهي الترامبولين اللي حكوا عنها، ما بعرف اذا مسموح الاولاد يدخلوا عليها او لا. تمام، وهذا قلت لكم هذا مكان الالعاب، في كرة من شغله مسليه. حلو، شايفين هيك؟ تمام. اوه، هاي منوشة لحالها سارحة، مو فارقة مع حدا. منوشة، منوشة، عم تعبي لي رمل. هي جوا على فكرة مروقة مروقة، ما حدا قدها. اوعوا يا منوشة، هيك هيك. خليك مع حرام. يلا، ما هي فاتت على البحر وعبت حالها. دادا، كرم، مين قالك تشرب البيبسي تبعي؟ هيك بصير؟ شو عقابك اليوم؟ واحد، اثنين، ثلاثة، يلا رزام شاركهم. لك انت اول واحد، يلا اللي بيرمي ابعد، يلا كريم. 1 2 3. انا خايف اخبط منوشة. كرم بعدها منوشة. رزام ورجينا عزمك. انا خايف تجي على البيت. لا مو معقول. او توصل على البحرين. ويلي ويلي الثقة. يلا ورجيني، يلا ورجيني عزمك. والله بعيدة قوية والله، منوشة كثير انتي. هاد اسمه كرنفال، فما بعرف شو في جوا. في شوية هيك اشياء وحركات وحلاوة، شايفين؟ شو في هون؟ في متجرين ثلاثة بس ما فتح شكلهم هلا مثلا. كريم روح حط راسك هنيك. منوشة كل هدك تدوريها. يلا 1 2 3. وينو كريم؟ wow. ممكن اهلين. اهلين. كيفك جارتنا؟ هيدا. وين جارتنا؟ كريم شايف؟ كأنه هلا فتح الكرنفال. شوفوا كل قسم في صبايا مستلمينه، قعدوا صارلهم هيك ربع ساعة عم ينفخوا البوالين. ما بعرف شو اللعبة هون. منوش عم تبكي، روحت تمها في هاي. شوفوا هدول، هدول كمان فتحوا هلا كمان. hi. شايفين؟ Throw the ball، بس ما بعرف، عم نستناهم، قلنا بركي بنجربهم. مين كمان. خلصت جولتنا بهالشط، وإن شاء الله. تكونوا هيك انبسطتوا معنا واستمتعتوا. شو بني رزام، شو بني؟ هي لا بس خشيت بابا. الناس كلها لابسه نص كم اليوم. لبست الصوف لكرم. لا بس على الشط صوف. هي لا عادي، مو عادي كرم؟ ابدا مو عادي.